عاجل، غضب كبير وقلق داخل النادي الكتالوني، والسبب انحياز التحكيم لريال مدريد، خاصة بعد المشاكل اللي شفناها بلعبة ريال مدريد وألميريا والحالات التحكيمية اللي أثارت جدل كبير، وانه لابورتا غاضب وانه هو ناطر بس نتيجة الكلاسيكو قبل ما يتصرف اي تصرف رسمي مع الاتحاد الاسباني. عمو لابورتا اربطه لزندك، مش مشان شيء، كرمال ما تفقع، لانه انت حبيبي لما طلعت باكبر فضيحة بالدوريات الكبرى واكبر فضيحة باسبانيا بانك طلعت عم تدفع رشاوي للتحكيم الاسباني لمدة 17 سنة، رشاوي وقدرها 7.5 مليون يورو، ركضت لعند بيريز لحتى يلملم القصة حتى ما تهبطوا على الدرجة الثانية. هيدي من جهة، ولما اجى ليفلس برشلونة كمان ركضت لعند بيريز لحتى تعملوا دوري السوبر. يعني انه طولوا بالكم، يعني مش انه اللي بده اللي بيته من ازاز ما بيرمي الناس بالحجار. سلام.